السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد. النهاردة مع شاشة سامسونج 55 بوصة، اللي هي بالكيرف دي. طبعا شاشة الترا اتش دي 55 بوصة، شاشة تحفة اللي هي المقوسة اللي فيها التقويسة اللي انتوا عارفينها ديت. النهاردة هنفتح الكرتونة مع بعض وهنشوف محتوياتها، وان شاء الله هعمل لكم فيديو تاني مخصوص للاعدادات بتاعتها. الشاشه ديت الاول هي دي اللي انا كنت اتمنى ان انا اجيبها من الاول بصراحه، اللي هي دي الكرتونه بتاعتها من بره هيت. تمام، وهي دي سمارت طبعا، 55 بوصه، فيها ال 4K طبعا، الصوره بتاعتها ال 4K. الحجم بتاعها يعتبر محترم جدا. الخامه بتاعتها، الشياكه بتاعت الشاشه نفسها، اللي هي الكيرف اللي هي فيها دوت، مديلها شياكه جميله قوي بصراحه. لما هنعلقها وهنشوفها مع بعض هنلاحظ طبعا الجمال بتاعها يعني. هنبدا نفتح الكرتونه مع بعض اهوت، وهنشوف فيه ايه في قلب العلبه ان شاء الله، او الكرتونه بتاعت الشاشه دي. اول ما بنفتح الكرتونه كده يعني بصراحه حاجه تحفه. انا مبسوط بالشاشه دي جدا بصراحه. شاشة جميلة واكيد يعني هتبقى تحفة يعني. دي طبعا اول حاجة بتقابلنا الحوامل بتاعت اللي الشاشة بتقف عليها يعني. ده اول حامل، ده الحامل الاولاني اهوت. تمام، في الكيس لسه زي ما هو يا جماعة. وطبعا خامة محترمة طبعا، سامسونج مفيش خلاف عليها. وده الحامل التاني. طبعا هنركب الشاشة بعد كده ان شاء الله، وهنشوف كل حاجة على الواقع بإذن الله. دي اول فتح للكرتونه بصراحه يا جماعه، من ساعه ما جبتها من المحل. انا جايبها جبناها من فتح الله. ماشي، مش بنعمل دعايه يعني ولا حاجه، بس هو احنا جايبينها من هناك يعني. دي شكل الكرتونه من جوه اهيت، الشاشه من جوه. ده اول حاجه، في كتيب كده لطريقه يعني بتقابل ورقه كده فيها كتيب تعليق او طريقه تعليق الشاشه او كده يعني. تمام، بعد كده هنطلع بقى الشاشه اهوت. طبعا دي ظهر كده للشاشة عشان يحميها من الصدمات وكده. تمام، بنطلعها، والغطا بتاعها، الكيس بتاعها اهوت. ونبدأ نطلع الشاشة ان شاء الله بالراحة كده، ونشوف شكلها. هي شكلها خرافي طبعا، حتى وهي في قلب الكرتونة شكلها خرافي يعني. طبعا الشاشة دي يا جماعة فيها رسيفر داخلي، يعني انت مش هتحتاج ابدا ان انت تشتري رسيفر عشان تشغلها يعني. تمام، هنبدأ نخرج دي طبعا الشنطة دي فيها الحاجات اللي هي الفبر بتاعتها والضمان والمحتويات بتاع وصلة الارسال الارضي. ده الريموت طبعا في منتهى الشياكة بصراحة، ريموت تحفة. ده الكتيب فيه الحاجات اللي هي الخاصة بالضمان وكتيب الشاشة، شرح ازاي تشغل الشاشة وكده. هنبقى نشوف الحاجات دي ان شاء الله مع بعض. نبدأ نطلع الشاشة اهوت. يعني طبعا حاجة مبهرة بصراحة، سامسونج مبهرة. تمام، انا بحاول اوري لكم الحجم بتاعها بس كده، او شكلها من بره كده، من ساعة ما طلعتها من الكرتونة يعني. تمام، ده الظهر بتاعها. شوف باين واضح معانا الكيرف بتاعها يا جماعة. دي التيكت بتاعها اهوت اللي على ظهر الشاشة. وفي هنا بقى هتلاقي فيه وصلة اللان، لو انت عاوز توصل الانترنت للشاشة عن طريق كابل لان. وطبعا مداخل الاوديو والفيديو والحاجات بتاعتها. طبعا اللي قدامنا الدوائر اللي قبالنا دي اللي هي اللي بتركب فيها الحامل بتاع الشاشة اللي هيتعلق بيها على الحيطة. فدوت ان شاء الله ده فتح علبة كده ان شاء الله النهاردة. دي منظر برضو الشاشة تاني علشان خاطر تبقى واضحة ليكم. ده الكيرف باين خالص اهوت، انا بحاول اجيبها لكم من الجناب اهي. شيك جدا بصراحة الشاشة، وانا معجب بيها بصراحة، وان شاء الله هتعجبكم. وهنبقى نشرح الاعدادات بتاعتها بعد ما نعلقها باذن الله على الحيطه، وهنفتحها لاول مره قدامكم برضه يعني. انا ان شاء الله وانا بفتح الشاشه لاول مره هكون قدامكم ان شاء الله. شكرا ليكم، واتمنى ان الفيديو عجبكم، واشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله.